طبعا عندنا هنا ندوة شعرية. ذولا اثنين من الشعراء المعروفين المشهورين، احمد الحزين وحسن اللاطش. السلام عليكم. السلام. يلا. ايش كبر صيت المعمل، ايش كبر صيت المعمل، من سيارات يفرح. اي. وجيب يلظن اليوم. اي. يفرح، غطى فلوس للعمال. يفرح. يفرح وارجع للبيت بخلصاتي. الله. ايش كبر صيت المعمل؟ ايش كبر صيت المعمل بالبحر كذاب؟ اجيب لك بحر والمال فارغ. الله. انت نخر تجيك اليوم بالحال، وش محلها وياك ما تجي؟ بالحال. بالحال اقول لك تعال شطر السيارة. بالحال. بالحال تقول لي راس الباك انطاق. الله. بواد الشوق قاعد صوت دوالك، وانت ميت اليوم، عيوني دوالك، اجيب الماي من عندي دوالك، تذبه وتقول لي روح خلي يولد. هلا اذا طابوق اليوم مالتك موشي لا تفرخها بالسكله ارجوك. إيه. موشي ترى بالسكله يقب علي ويتعارك. الله. موشي ولا انضرب بعقلك يصير موشي. احمر. شاعر. احمر علي الوقت قام يصيح. احمر طبقت على قصه ذاك اليوم على البيت. احمر. احمر قصاني بالمقلاب وحسن ما وقف لي. الله. انت رخر تجيك بالحال ورده واكلك تمن اليوم. بالحال. بالحال ولا تغص اضربك روش. الله. العمر ما يتبدى صعب لما ولومك جاي يعرفك زين. لما تذكر ذاك اليوم لما صارت لما بوكسيات ما حد. بالمناسبة هذول شعراء راقين. ولك بوري خلاني الوقت. وياك بوري. بوري وانا اللي انضربت براسي. بوري. بوري تانيت العجوز وتقول لي تاني. الله. الله اكبر، الله اكبر، هذا شاعر استيراد ايراني. تعالوا شوف حالي شلون كافي. على قلبي بعد وياك كافي، اجيب لك ترى اليوم كافي ونيستا وميستي. الله. شاعر رياضي. اصلي لك وين الغروب بدر عليك ما يحد الغروب. اي. ليش ما تحبني وانا احبك؟ الله. اعطيتك قلب كله تروح. شنو انت؟ بعد ما اريد من عندك تلمني، وانا تطشرت من عندك تلمني، تاخذني للخرده وتلمني وتبيع لي تفصيخ في السوق. الله اكبر، الله اكبر، شنو انت؟ ولك اذكر من الطفولة للعبانيات دعاول وغلطتك وشردت ليش؟ الله اكبر. وقفت الدعاول ليش؟ وعبت المدرسة وقمت اطفر من حياتي، واذا ماكو طلاب لا تضحك مع الدواس. اجيب الوقت من عندك. صدق شعر نطوشه. اجيب الوقت من عندك جباني، تتذكر ذاك اليوم لما جبت وياه جباني وكلني من شنو انت؟ شنو انت؟ محابس عندهم وديهم مقصصات، شلون تعطيهم محابس وتشوف ما عندهم؟ الله الله الله، شعر راقي. سمينه. ايه. الوقت صاير علينا اليوم. ايه. سمينه انا انطاها قبل كانت سمينه، انت مريضه ويا حرارة. الله. تحشيش. اذا انت سبرنجه الوقت خلاك. ايه. سبرنجه انا خلاني الوقت سحبه. الله. ووقت سبرنجه اذا الجبل عليك مراق سبرنجه اصبك راجل وراسك راجل. اجيب العمر من عندك تفاني. راح يقتلوا عليك. تفاني فنيت بحظك وياي تفاني. طبعا وعلي راح يقتله. الوقت ايش قد حلو والماي يمشي. الله. ومن يجي البلم يشق الماي نصين. ايه. والسمكه جوا. شنو انت؟ انت فد شيء؟ دجله. صديقك اليوم يريد فلوس. دجله. دجله وخلنا نقعد نسمع. دجله. دجله صديقك لو يريد فلوس. دجله 1000 2000 انا اعطيك باكر. الشاعر محمد. كمل كمل. ها. بعد وايد من عندك تجيني. اريد عزر. تجيني تقعد وياي وتدخل نرجيله وتقول لي ادفع. عزر عزر. ولك شطل اليوم اريد اجيك اليوم. شطل. شطل وذا البطاريات مالات موشي. شطل كذا راس. شطل راح تجي راس الباطل موشي وابوي ما يرضى شطل. الله اكبر. اليوم انا وياك طمسه. ايه. طمست اليوم انا وياك. تعال كيف شعره. لا لا يا معود. لا لا. كسرك كسرك كسرك. هذا شعر قوي. لا لا وين موته وحدي. طمستان اليوم انا وياك. انت طلعني المقلاط وتقول لي طمسه. بعد ما اقدر اصور وعلي بعد ما اقدر اصور. ذول شعراء مخابين. كمل علي كمل، وياك بدون علي، كمل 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 الشعر مالتك. الله عليك كمل. كتبت علي. ايه كتبت واخر شعر دباها علي. الله الله. كتبت نبرتنا بالشعر. ايه كتبته راح يجيني ابوه وامه. ولك شعري شعري اتحداك اذا انت اليوم تجيب شعري شعري وما توصل ترى لا الملابسي ولا شعري، انما شقيت وذب الشعر بيه. الله. لا تغرك المظاهر وهواي حلوين. الله. بس اكو بي وسخ طيبة نفس عندك. الله. ايه وين كنت؟ اجيب لك وريدك انت اليوم، اجيب لك وريدك انت باليوم، وتقول لي اليوم ما عندي، باليوم اسبح لك وانظف لك كل يوم، وتقول لي انت وسخ ما تسبح. الله اكبر. وايد معقلين، وايد معقلين. انت تاكلهم بالطلابه تلقاه مظهر وشخصية وما يحل طلابتك. انت الاسد. تاخذ لك واحد عشان حضور مخربط يحل قضيتك، والمخربط ليش يحل قضيتك؟ ليش؟ انت هذا الوقت خلاك مخربط. لطش عقلي بغيابك حيل لطشاي، لطش عقلي بغيابك حيل. وعلي راح يموت، وزن لك من بعد قلبك راح يموت. وعلي اذا عقلك وقف فد يوم لطشاي دي كلها راح يلطش. اذا الوقت خلاني فراك. اشتغل اذا ما اشحن. فراك فراك ليش ما تسبح ولك؟ فراك اريد اليفك بالحمام. الله اكبر. فراك علي الوقت يا المحبوب. فراك علي الوقت يا المحبوب. فراك كنت تمسح بقندبتي هواي. فراك ولك مو علي هذول مو شعراء. ها ولك وقف وقف وقف، مو هيك يا حسن، حسن مو هيك مو هيك. كمل كمل. انت غير جاوبك. ضربت ليش؟ نطوش. ضربتكم ليش؟ وراح اقول لكم لان بالشعر نبرز حتى ليه. الله. عقلك طبق عقلي. هذول عقلك بس لا تضرب. عقلك اذا لاطش بيوم اليوم عقلك ولا كان لا صحي وعقلك الا بسبيرتو. ايوه شو عكت شطلي اريدك تجي تشطلني. هذا نطش على الشطل. شطلي راح تجيب لي راس الباتر مو زين. شطلي ابوك وامك راح يجون. شطلي ليش فجرت باترياتي بالليل؟